بيار، شو شعورك بكرة بتصوير أول حلقة من البرنامج الخيري تراحموا؟ بكره اول حلقة من الموسم الثاني من البرنامج الخيري برنامج تراحموا، وكل الشكر للناس اللي دعمت. وسبحان الله، يعني انا متحمس كثير كثير كثير، بس بنفس الوقت صار شوية تغييرات بسبب احد الداعمين انسحب، ولكن الحمد لله رب العالمين كان في داعم واثنين دعموا البرنامج لحد اللحظة هاي بسبعة او ثمان حلقات صاروا. بكل حلقة راح يكون عندنا خمس عائلات مستفيدة من هذا البرنامج الخيري، وهو برنامج خيري 100%. يعني تخيلوا لحتى المعدات المستخدمة بالتصوير والمونتاج نحن راح نشتغل كل شيء، معدات خاصة فينا، ما راح نضطر نجيب مصور ندفع له اجور، بحيث انه اي شيء او اي حدا راح يتبرع او اي شيء راح يجي راح يروح للمستفيدين بشكل مباشر. برنامج خيري 100% باذن الله، وشكرا لكل الداعمين وفي ميزان حسناتكم ان شاء الله. ورمضان فرصه، ولازم نحن واي حدا شاف هالفيديو، اي حدا من المسلمين ما يضيع الفرصه. وبكره اول حلقة في الموسم الثاني، راح يتم تصوير الحلقة الاولى ان شاء الله تعالى في ساحة الساعة بمحافظة ادلب. راح اكون بانتظاركم هناك. اخوكم ميار، كل حب والاحترام، سلام.